اور ملا محمد اجتماعيا. اجتماعيا يعني صراحة يعني اجتماعي احب يعني اجتماع مع الاصدقاء او بالبيت، بس اكثر شيء يعني انا وحيد بالاحتراف، يعني وحيد يعني ما. الان انت يعني كمتواجد في دولة الامارات يعني تكون تحس بالغربة نوعا ما. لا ما احس بالغربة صراحة، عندي اصدقائي وعندي يعني اقربائي كمثل الاهل في دبي وانا كبالعين، بس انا دائما ازورهم وما احس يعني بيناتهم تليفونات. بس تعرف الغربة يعني الغربة حتى لو باي مكان، بس الغربة اذا انت مو بلدك يعني صعب. يعني الجانب الاخر من الاحتراف في الوضع الاجتماعي لهوار. يعني صعب جدا لهوار. نعم صعب جدا. كيف يعني ممكن ان يعني تتجاوز هذا الموضوع بالزواج؟ والله يعني اتمنى كل واحد يتزوج ويشوف مستقبله صراحة، بس ان شاء الله يعني بعد لي ما مقرر، ونتمنى من رب العالمين ان شاء الله اقرب وقت يعني اتزوج. شقيقك هولجورد اعطانا سر. نعم. قال هوار رافض الزواج. والله حاليا نعم انا رافض صراحة. شو السبب؟ والله ما يعني احد الاسباب مثلا؟ لا بالعكس، بس شوية يعني الوضع، الظروف، كعائلتي شوية يعني. بس يعني شقيقك الاصغر يعني دخل القفص الذهبي قبل فترة قصيرة. نعم اني وانت غير متواجد هم يمكن. اي خطأ يعني محسوب عليك اثنين. اي بس اني عندي الاخ قبل فترة زوج هيرس. قلت انت هم زين انت خلصت، بعد عندنا هوجر اصغر منه. قلت هم نخلصك ان شاء الله، انت لا تقول لي يعني والد ووالده يقولون وان شاء الله هل قد يتزوج بعدين هوار ولا محمد يتزوج اخر واحد. متى؟ والله هاي قسمه. يعني مو رياضة سبب؟ لا مو رياضة سبب، لا. لا مو رياضة، ايوه يعني اقدر اي وقت اتزوج. بس في وقت. نعم. والله بالنسبة لهوار يعني هوار بالنسبة لي يعني كل شيء بصراحة، بكل شيء بحياتي يأثر بي هواي. وهوار يعني حنون، ويعني مو كأخويا، كل الناس شاهدة على ذلك. قلبه طيب ويحب الخير للناس قبل ما يحب الخير لنفسه. هوار.